3 أيام في 3 وصفات في 30 دقيقة بس. والنهاردة تاني وصفة، فراخ بالكاري. أول حاجة هنقطع الفراخ وهنتبلها بالتوابل اللي أنا كاتباها في الكابشن. في طاسة سخنة هنحط زبدة وزيت ونبتدي نشوح الفراخ لحد ما تاخد لون وتبتدي تدخل في السوا. نتأكد إنها خدت لون من الناحيتين كويس. بعد ما الفراخ ابتدت تستوي وخدت لون هشيلها، وفي نفس الطاسة هحط البصل وهحط الثوم. هقلب البصل والثوم لحد ما البصل يبتدي يدبل، مش محتاجاه ياخد لون. اول ما البصل يبتدي يدبل هحط الصلصة، وبعد كده هزود التوابل: توم باودر، كزبرة ناشفة، بصل باودر، فلفل اسود، واهم حاجة في الوصفة الكاري. هحط معلقة كبيرة كاري. هقلب كل حاجة مع بعض كويس، وبعدين هحط نص كوباية مرقة وكوبايتين كريمة حلويات أو كوكونات ميلك. ممكن تحطوا نص الكمية كريمة ونص الكمية لبن. أول ما الصوص يبتدي يغلي هرجع الفراخ معاه واسيبهم على النار 10 دقايق، وكده الريسبي خلصت.